السلام عليكم. اليوم غادي نحضروا معكم السردين مشوية في فران. دابا الساعة ديالها كتجي رائعة. بسم الله. هذه باقا طرية، يلا خرجت من باركو. اولا كنعملوا له بصل دواور، كنعملوا له ملح على حسب الملح شحال بغيتي، قليل من الزيت العود حيت باقي ما فيهاش الزيت، باقي لها واحد الشهر عاد السردين تولي فيها الزيت، ضروري كنعملوا لها زيت العود، قليل من الزعتر. انا زيت القطة كاملة. دابا غادي نعملوه في الفران. نعملوها تقريبا 15 دقيقة في الفران، يكون 20 دقيقة في الفران صافي. بسم الله. باقي سخون تحرق، عفوا. بصل كنعصرو عليه الليمون صافي وتناكلوه بالصحة والراحة.